حبيبي من بيوم خطوبة صاحبتك طبيت لابوك ايش قلت له؟ قلت له الثارة نتشيلات تسمع هاي يا ابوي؟ ايه المعرض حبيتك يريدونها اليوم زفتها واخذوها يهلهلون وعاشت ايدك خيبيت ضمونها ام فلان راح تتلحل ارد اخلف لك قصيده بلونها من خذوها بيوم زفتها اندعيت رب خلت انساني لا ياذونها ورب عوضنا بمثلها هي كون بك قبل السبعه ويردونها والنعم انت وكيل يا وكيل يقبل يخصمونها ولا تجيبوا لي بعد طار الزواج ولا تجيبوا لي بعد طار الزواج انا حالف والحسن ما اخونها انا